السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نلعب لعبة طبخ. قلت لكم يعني أمس طعمي ناس وكذا، فلا تنسوا لايك والاشتراك وتفعيل زر الإشعارات. يلا نبدأ. بسم الله. خلنا ناخذ الوحش لب. بسم الله يا جماعة، بسم الله يا جماعة، فبسم الله يا جماعة. قلت طيب عشان بس دي مفاجأة. طيب الباس هذا احنا الحين نجيب علشان نسوي لك عصير. خلينا نطلع السكيلة. ايه فراولة ما عجبتك؟ طب لا طب ايه ده؟ طب ده معكرونة مفيدة يا غبي. طيب ده طيب الحين خلينا نسوي العصير إنه حاضر. ما هو كافي ده. اوكي يا جماعة الخير، يلا هذا حبة ثاني، حبة ثانية عشان نحس بالطعم. شوف نعم ماما. طبعا مثل ما انتم شايفين قطعنا له هي. قل ما شاء الله يا غبي. طب ما اقدر ياكله لانه ما هو مطبخ. لا اوكي بسم الله. يحتاج له شوية. مش نحطه في الطنجرة. في الطنجرة كفاية. الحين دار الغلاء. الحين دار القلب. الحين دار القلب. اوكي يا جماعة نحط له الكمون. وقت الطعام. ما في حبة واحدة اليوم، ما في الرحمة. يلا
اوكي شباب، انتهت مقطع خلاص، ما عاد وقت.